اللهم أخرج كل عين نظرت وتمعنت وركزت، وأخرج كل عين نظرت وأمرضت وأهلكت، وكل نظرة تكررت وما بركت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة. اللهم إني أعوذ بك من الحاقدين، ومن شر الحاسدين، ومن شر الغائبين، ومن شر الناظرين، ومن شر العاشقين، ومن شر الساحرين والشياطين.